يا عم انا ما بفهمش لا في لوايح ولا في قوانين، بس جبت لك اللي بيفهم واللي انت بتستشهد بيه بعد كل مباراة. مع اشرف بن شرقي هو تلاحم طبيعي، مفيش فيه دفع، مفيش عرقله بالرجل، مفيش حاجه تستدعي احتساب ركله الجزاء. حكم الفار عليه دور كبير جدا في اللقطه دي، كان لازم يستدعي الحكم ويوريه اللقطه ويشوف الالتحام اللي حصل، لان بالمعيار ده لو شفنا الالتحام اللي حصل ده هنلاقي ان كل التحام في منطقه الجزاء هنحسب ركله جزاء، هتلاقي مئات من ركلات الجزاء موجوده في الدوري المصري. سمعت بقى الكلمة اللي هو قالها، اللي هو قال لك لو اي التحام كده في ال 18 نحسبه بقى ضربة جزاء وتبقى ميغا، يعني هي تبقى ميغا. طب ما نحسب بقى، طب ما نحسب بقى اللي لينا واللي علينا، نحسب بقى اللي انت شايفه قدامك ده. لو اي لمسة واي دفعة في منطقة الجزاء اتحسب ضربة جزاء، نحسب بقى، نحسب خلاص، نفتحها ان في كل ماتش يبقى فيه 70 80 ضربة جزاء. نفتحها بقى، نفتحها عادي. عادي، هي بتحصل وبتحصل كتير جدا، وفي مباراة الاهلي حصلت كتير جدا هنا وهناك. فنفتحها بقى، نفتح. اشمعنى دي؟ اشمعنى بتاعت كرة التعادل؟ اشمعنى دي؟ فطالما انت مبسوط بقى ان هي اتحسبت وانت عارف ان ما فيهاش حاجة، ما ترجعش بقى تصيح وتقول انتوا خدتوا الدوري اللي فات دوري وفا، مش من حقكم، الكل وقف ضد الاهلي. تفتحش بقك بقى بعد كده.